والشهيد نشيع صفقة وما نسوى عليه حيدان. الزعيم الرعب الدليمي عند المايك، الزعيم ابو خالد عند البيك، بصمة وتطلع من ابطال 702 وتفنيش اخت حيدر ابو حمد اخو المنيوكة. منو قال لك تتجرأ يا اخو القحبة تلمس ابو خالد؟ ما تعرف ابو خالد صاحب الزبة الكبير، لانه راح يفجر طيز اختك يا اخو القحبة. اصعد ولك اخو المنيوكة، لكم القيل والقال ولنا الافعال، بنخب الاعتلال. حيدر ابو حمد انت بالشد والداسات كلش ما عندك امال. ابن اخو الاعتلال احنا ابطال 702 من يوم يومنا فتح للمجال. ابن اخو الاعتلال واحد من كل شايل سيف على طيز اختك جاي شتال على طيز اختك. ابن بلعت العير حيدر ابو حمد اخو المنيوكة، طيز امك اليوم راح اعمل به اغتيال. ابن اخو بلعت العير، عير بكس اختك واضرب عير بكس اختك. ابن اخو بلعت العير لعيون اخوي جلال. ابن اخو بلعت العير اركب على طياس خواتك وكاني طالع على الجبال. ابن اخو بلعت العير، عير بكس اختك يا حيدر ابو حمد ال سماء ابتهال. اخوات بلعت العير انتم طلعتم اخوت بينكم ما تقدرون خوه وكلش انذال. على اساس خواتكم اخوات بلعت العير. حيدر ابو حمد ولك يا اخو المليك، من قال لك تقرب يمنا واحنا معروفين احنا 702 يعني واحدنا كلش من الابطال. ابن اخو بلعت العير كس اختك لاش لو اعمل بين انفصال. على كس اختك ابن بلعت العير، لا تندك باب خالد. ابن اخو بلعت العير لا طيز امك اعمل بيه انشغال. ابن اخو بلعت العير بطيز امك افتح المعال مثل الانتقال. على كس اختك ابن بلعت العير حيدر ابو حمد، بعد لا اشوفك قدام يا اخو القحبه لا اخت امك انيتشي عارضك اشهر اخو القحبه.